شباب، اليوم وياكم شرح شلون نرسم هذا الشكل قدامكم. بس قبل لا نبدي أول شي نركز على وحدات، نتأكد من وحداتك، بعضكم مسويها بالسنتيمتر أو غير وحدة. نضغط من هنا من شو بار، نضغط هنا على يونت، نحوله إلى مليمتر. نبدأ الرسم. الشكل هو دائرة، قوس، خطوط. أول ما نبدي الرسم نشوف للمنتصف، نرسم الدائرة والخط سنتيمتر حتى نرسم بقية الدوائر. نجي المعطيات المطلوبة، بدنا القطر 12. بالرسم ناخذ فقط النصف قطر. ايش قد هو النصف قطر؟ هنا 6. بعد ايش ناخذ القوس. ايش قد منطينا القوس؟ منطينا ايش قد 16. قوس الدائرة هذا 16. أول ما نبدي نبدي من الدائرة حتى نحدد البقية. نبدي نرسم الدائرة، ناخذ سيركل دائرة، ناخذ 6، نكتب 6 انتر، نقرب، نو، نرسم القوس مالته اللي هو ايش قد 16. هاي رسمنا. نرجع على الصورة نشوف. قبل ما نبدي نرسم الخط السنتر لاين. شباب حتى نرسم بقية الدوائر نرسم الخط السنتر لاين. شلون نرسم خط سنتر لاين؟ ندوس على لاين هنا، نختار، ندوس على وذر، ندوس على لود سنتر لاين. هذا زين، هذا سنتر لاين. بس اوكي، نحولها من هنا سنتر لاين. ضغط. هسه نجي نشوف، نرجع على الصورة. هنا اكو جماعة شو يسوون؟ يحسب قوس ويا هاي ويا هاي ويا هاي وارسم هذا الخط كله. بس طريقتي انا شنو استعملها؟ احسب من هنا لهنا هاي 48، انه ارسم مرة ثانية من هنا لهنا ايش قد؟ هاي 106. انه من هنا لهنا 35. شو تدوس؟ دوس هنا او دوس بالاختصار بالماوس اف 8 او دوس هيك. دوس هنا ايش قد نختار؟ 48. بعد هنا جيت 106، نضغط عليه 106 انتر. عندنا قياساتنا صحيحة. شو ندوس هنا بالماوس، نضغط ضغطة على الماوس الايسر. شوف نحط هنا الماوس ايش قد؟ هنا قرالي 48. نجي هنا نضغط هنا، نحط الماوس هنا 106، نضغط هنا هاي 36. هسه نرجع على الصورة. شنو بعد رايد من عندنا؟ ايش نرسم بعد؟ نرسم هسه الارتفاع 16، نصها ايش قد؟ من هنا لهنا ايش قد؟ 8. راح نرسم 8 فوق 8 جوا. نجي هنا دوس 8 انتر اكسيت، دوس هنا لاين، نسيت اضغط على اللاين. دوس هنا من هنا لهنا 8 انتر اكسيت. هسه نجي نرجع على الصورة، نرسم هسه بعد، نرسم هذين الدوائر. ايش قد هذين الدائرة؟ من هاي الدائرة إلى هاي الدائرة ايش قد؟ 48. نوقف على 48 ونرسم دائرة. نجيب اللاين هنا ونرفع ايش قد؟ شوف ايش قد الارتفاع. منطيك من هاي الدائرة لهاي الدائرة ايش قد ارتفاع؟ كله 48. نصها ايش قد؟ من هنا لهنا أحصل 24. نكتب 24 انتر اكسيت. جي لاين
نضغط هنا 24 اكسيت. هسه نجي ايش نرسم هاي الدائرة مثل الدائرة الأولى رسمناها. نجي هنا نضغط ندوس على الدائرة، نضغط شريط قياس 6 انتر. نجي مرة ثانية قوس مالته شقد 16 انتر. نجي هنا الدائرة الثانية 16 انتر. نجي بعد شنو هسه ايش نرسم هذا الخط جاي لهذا الدائرة. هنا ما مدك اياه شيء، ما محدد شيء. نريد نحسبها، نقول 35 وهاي 160 يعني تقريبا 150. ناين نضغط على الناين 150 انتر 150 انتر 50 انتر. هسه نجي شنو بعد؟ ايش نرسم هذين الأقواس. شلون نستعمل هاي القوس؟ هسه شنو بقانا نرسم القوس، قوس المماس. شلون نرسمه؟ ايش قد هسه هذا قوس المماس؟ 48. نعم 48. نجي نضغط هنا على السيركل، اختار تان راديوس، تان راديوس. نضغط هنا نختار، نحدد الطرف الأول والطرف الثاني، نضغط هسه انتر. رسمت لنا. نحط هنا ثانيا نختار ايش قد قياس 48. نفس الحالة نضغط 48. رسمة الدائرة. نجي على الصورة شنو بعد مقارنة الأقواس الصغار 12. نجي نفس الحالة 12 12. هسه شنو مقارنة؟ كل شي كملناه. هسه بقى شلون نقتطعهن، نحدد الرسم كله. نجي على ترين نقتطع. نجي للشكل، وهذا الشرح اليوم. إذا عجبكم الفيديو حطوا لايك، وإذا شفت تفاعل أنزلكم بعد رسومات ثانية.